اليوم الخلطة من الشيف لانا. تعالوا معنا يا شباب. شوبان، عرقان، حابب تمزمز على اشي جديد؟ تعال شوف لك هالخلطة اللي بتاخذ فيها كل الفواكه اللي قربت تخرب بس ما خربت، او مفرزة وما حدا بيستعملها. زدت كل اشي بدك اياه. عندك موز ما حدا حابب ياكله، حطه. عندك ما فواكه مفرزة حطها، توت حطه، فراولة حطه. اي اشي عندك اياه، اذا مفرز احسن. شوية حليب زدته فوقيه. طبعا الحليب مهم كتير ما يكون خربان لو سمحتوا يا شباب، ما بدناش حدا يمرض. بعدين شوية عسل إذا حابب تكون النكهة شوية أحلى. شوف ما أحلاه، بخلط بخلط. ممتاز. هذا خلاط مش خلاطنا زي ما مبين طبعا. مشان هيك احنا هو خلاط واحد، لو احنا عندنا بكون عندنا 14 خلاط لهلا قاعدين نشتغل فيه. بتمسك الليمون وبتبشر بس القشرة الفوقانية هاي، بترد بتزته بهالخلاط. شوف ما أحلاه. بس تخلص بيطلع لك يعني هاي هيك عصير من آخر. إذا ما كانت فواكه مفرزة بتستعمل ثلج، ما تحط كتير، ما بدك إياه يصير كله مي. بس شوف ما أحلاه، بيقم لك كل العرق وبتستمتع. وصحتين يا شباب.